ان شاء الله بتقبروا قلبي على هالصفه ما احلاها. لكن بلا بدنا معلقه كمون. والله تمزحي. رشة رشة. حاطينها مشان تعملوا فيني مقلب، ما صرت لك السمكات من نص البحر. وبصعدوا. امي انت خربطتيني. لا تخلي قيمة بالمونتاج. دغري بعصب ام سامة، شفتوها؟ لا يا جماعة عن جد شو محاشي عم نعمل؟ اذا بيشوفوا الفيديو هدول اهل اللاذقيه والله العظيم منيح ما فقست لحبتين ماجي فوقهم. يلا هذا الصوص ضروري تجربوه يا جماعة. إيه، ضروري ضروري مع السمك. من زمان يا ام سامر، من زمان. يا سلام بتاخذ العقل. اذا بدكم اطيب تتبيله سمك مشوي مالكم الا تتبيله ام سامر. اي والله ويعملوها على طريقتي. احلى ام سامر. مرحبا. يسعد لي مساكي. شلونك؟ اهلين، شلونكم؟ شو اخبارك؟ اشتقت لكم. اليوم جايين لعندك وجايبين معنا اغراض المحاشي. لك مين قال هالحكي؟ زينة. لا انا ما دخلني، هو هو قال لي. هي زينة اقترحت امي على الطريق. هي اقترحت. اي قال خلينا نجيب اغراض محاشي وام سامر تعزمنا على اكله محاشي. تعالي اقول لك، خدي جوزك وروحي على البيت واعملي محاشي يلا. وعزميني. ايوه. يلا روحي. يلا امي، لا جبت لك الكوسه والباذنجان واللحمة. كله طليت كله. طليت ساعة ملم لك الاغراض بالشارع. كل قد الساعة هلا بدي بلش المحاشي انت الثانية؟ إيه، شو الساعة 7 بكير، شو ورانا؟ 7 بنخلص 12 بالليل. بناكل بالعادة بناكل 2 بالليل نحن، شو القصة؟ نحن بناكل. امتى بناكل؟ يلا افرطي لي اياهم هون، شوف فيهم ما احلاهم الكوسايات. هذا سمك. ايوه. معنا حريصة. قديش صار لك ما اكلتي اكله سمك؟ اي والله قلنا زمان. ايه ايه قلنا زمان. صرنا شي 5 6 شهور ما اكلنا سمك، كمان انا جبت سمك لانه عندنا زيتونه حامل. ايه والله. ولازم تتغذى وتاكل منيح مشان ان اولادها. شاء الله خير. ما ولدت لسه؟ لا ما ولدت. يا جماعة زيتونه حامل للمرة الثالثة، حاجتها والله. يعني هذا البطن الثالث، بدك تعملي لنا اكله سمك ما في مجال. اي يلا امشوا على المطبخ. بتساوي لنا اياها يعني. اي بس بتعاوني مرتك. لا زينة تعبانة، زينة ما لا شو تعبانة بساعدك. شو تعبانة اللي ساعدني شوي. لا ماشي يلا انا حقعد بالصالون بين ما تخلصوا. لا بدك تساعدك. شو رايك؟ لا، انا بساعدكم؟ إيه سهلة، ما فيك ما فيها شيء يعني. صبت لك اياهم من نص البحر. قلي ام شوي؟ لا شوي اطيب، مو شوي اطيب؟ شوي ايه. وكمان المتابعين صار لهم كذا مرة عم بيقولوا لنا اعملوا لنا فيديو سمك، ورجونا طريقه السمك. طيب. وما عم تردي عليهم انت. انا ما عم رد؟ انت ما عم تردي عليهم. لا انا عم رد، هو ما ايه. عم يجيب لي سمك. صبت لك السمكات من نص البحر. وبصعدوا. ضليت 4 ساعات عم صيدهم. انت ما واقفة معه ما إيه، لك صبت لك 4 سمكات، شوفيهم والله زراف. ما شاء الله. شوفي. اي والله زراف. هلا هدول السمكات جبناهم من عند البياع، اسمه تشوبرا هذا السمك. هذا اسمه تشوبرا. ايه هذا معروف كثير هون بتركيا، وقلنا تازه تازه يعني. ايه باينين انه تازه، ها شايفه ما شاء ايه الله. ومنظفهم هيك شوي من جوا، بس إيه. بدهم تنظيف. ايه اكيد. هلا هون انا معبيه مي ومقطعه ليمونه. ايه. هيك قطع هيك. تمام. هلا بحطهم هون. مثل الدجاج يعني مشان الزنخه. ايه شوي. إيه. ما كثير، مو مثل الدجاج، اقل. اقل، ايه تمام. غسيله هون، هو السمك هون على فكرة ما له زنخ. هيك حسيت انا ما لاحظتي ايه هيك؟ ايه ما له زنخ. مو مثل عنا على فكرة. هلا انا هيك بعمل لهم هيك شوي. جيتك ام سامر. اجى ابو الروض. خير ابو الروض، شو بدك؟ امي شو عم تعملي انت؟ الزلمة ضل ساعة قاعد عم يفتح بطنه للسمكات ويطلع منهم الاعشاب. لا ماما، هو انا بعرف شفتهم شلون بينظفوه بينتفوه، نتفوه هذا مو للسمكة. دجاجه سمكة هذا. شفتهم شلون بينظفوه، انا إيه. برجع بنظفه بالبيت تم واحد او تمين. بس افتحي لهم بطنه ورجيهم انه ايه نظيفة. لكن حارجيهم، ها شوف. ايه. حافتح هيك المي، ها شوفي ها. ايه شال الاحشاء كلهم. ايه طبعا، ايه بشيلها كلها. ايه. قلتي لهم زينة هذا سمك تشوبرا؟ ايه هذا تشوبرا. هذا تشوبرا خص نص، يعني هو بينقلى. ايه. بس اطيب شيء بالشوي. صح. يعني بالشوي بيطلع معكم غير شكل. ومدهن. ايه للناس اللي قاعدين بتركيا اسمه سمك تشوبرا، موجود بالبازار، بس بسوريا شو اسمه؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. ايه والله ما بنعرف شو اسمه. او ببلدكم. يا هلا سلام. انا من زمان كنت قيمة هذا الراس. ايه. قيمة شيله وكبه، بس بعدين لقيت لا والله في لحمه كثير بقلبه، مهبره كثير فيه. خدود السمكة طيبين. الخدود ايه طيبين. في له خدود كثير. إيه. هيك مهبره. إيه. مشان هيك ما عاد كبيته. هلا انت بدك تورجينا الطريقة الصحيحة لشوي السمك. تماما. مزبوط؟ يلا. يا عيني عليكي. هلا بنروح دغري على التتبيل. يا والله سلام. تازه تازه باينين. هلا انا جبت 4 سمكات امي، سمكتين الي وواحدة الك وواحدة لايدين. وانا؟ زينة ما بتحب السمك، بتعرفي. مين قال لك ما بحب السمك؟ سواء ما بتحب السمك. يلا. سامر بدك تعملي لنا التتبيله هيك الظريفة النظيفة؟ يلا. تبع السمك ولا لا؟ لا بلا. يلا. تتبيله مدللة. الطيبة الطيبة. انا متضايق انه زينة ما بتاكل سمك يعني. لك مين قال لك ما باكل مين قال لك؟ سمك؟ منين جايبه هالحكي؟ انا ما قلت لك بس تجي لعندي لا تجيبي معي؟ عن جد المرة الجاية يعني خليك بالبيت نحن بنصور. احمدوا ربكم ما جبت اقفلي لكم اغراض الباب. المحاشي. بدك تجي لعندي اقفلي الباب. احمدوا ربكم ما جبت اغراض المحاشي. والله شغله عم شكله عم ينغم على المحاشي يعني. اي والله. بده يقول لك بدنا محاشي. هو هيك. محاشي. بكره هو بدي هيك. اسمك امي على محاشي. عندك. ايه تكرم زينة عينك. بتعمل. انت ما حتاكل بس انت ما بتحبها لانه كوسة مرتك اذا باذنجان. بدها تعملها بتحزر شو بتساوي؟ بتساوي 4 كوسيات و4 باذنجان وبصله بتقول ساوي. يعني لهالدرجة مرتي كسلانه؟ لا مو كسلانه، شاطرة. ورجينا التتبيله الظريفة الطيبة على طريقه ام سامر. تماما. ايه اول شغله؟ اول شغله حنحط هون بالزبديه معلقه ملح مليانة مقوبعه يعني. مقوبعة. لانه السمك بده ملح. كت هون الزيتات. نص كاسه زيتون، لا عفوا كاسة زيتون. امي انت خربطتيني. لا تخلي قيمة بالمونتاج. لا ديما بدون. نص كاسه زيت نباتي، زيت اونا. بعد. ونص كاسة زيت زيتون طبعا، هذا نص كاسة شاي. معلقة صغيرة كزبرة يابسة. هي بطيبها الكزبرة اليابسة. ححط معلقة ثانية. انا برأيي دعمية، ايه معلقتين صغار. هي ليك كثير صغيرة. ايه معلقة شاي هي. تمام. هلا هذا ما عرفت شو انا، هذا كاري؟ هاد كاري، حنحط شوي صغيرة. إذا بيشوفوا الفيديو هدول أهل اللاذقية والله العظيم. لا لا بتبل بكل شيء السمك. كاري، أهل اللاذقية بتحطوا كاري بالسمك؟ بحسه بيطيبه يعني. شوي شوي هيك. قد ايه؟ معلقة، المعلقة مليانة. هيك. بس بس خلص. رشة. قديش حط لك كركم؟ نص معلقة. يلا تمام. بابريكا مدخنة معلقة، يعني نص معلقة صغيرة. قد ايه حط؟ معلقة فلفل مليانة. مليانة هيك. ايه لك. أطيب شيء الفلفل. هي شو هي امي؟ هذا كمون. بدك تحطي للسمك كمون؟ صفن. عم تحكي عن جد؟ ايه. لا يا جماعة عن جد، شو محاشي عم نعمل؟ ما بدنا نحط. لا لا بلاها، ما نحط. ليكي ما بده. بدك لكن بلا بدنا معلقة كمون. والله تمزحي. رشة رشة. حاطينها مشان تعملوا فيني مقلب ما؟ لا لا والله. مقلب بلا، ما في كمون، لا. رشة رشة. لك ولا ولا. ايه والله رشة. مو مقلب يعني. مو مقلب، رشة ما كثير يعني هيك، ها هيك. رشة كمون. يلا يلا اخفقهم. انا ما دخلني، هي على طريقة امي يا جماعة. هي على طريقتي انا، على مسؤوليتي، عملوها على طريقتي انا. تطلع طيبة كثير قال. اخفقوا منيح مشان يدوب. ايه لا تطرش بس. يلا ها. هلا بعد ما صفيناهم منيح منيح المي، هلا شو بنعمل؟ بننشفهم هيك بالمحارم. محارم، ايوه. من جوا كمان. ايه طبعا. وبنحطها هون هلا. ام سامر، شو السمك المفضل عندك، المشوي ولا المقلي؟ انا من زمان والله كنت كثير حب المقلي، هلا بس بعد ما صرنا نشويه بالفرن لقيته صحي واطيب. ايه صح. المشوي دائما صحي اكثر، ولسه اذا مشوي بالفحم، على الفحم قصدي، غير شكل. ايه زينة؟ انا المقلي. هلا بصراحة يعني لكم شغلة، مشوي صحي اكثر، بس بالنسبة لي المقلي اطيب. انا بحب المقلي. هلا عنا نحن بالشام كان ما في غير سمك واحد انا كنت جيب منه، اذا كل اهل الشام يمكن بتعرفوا، بتكتب لي هلا اسمه، كان نقول له نحن مقطوع راسه. هيك اسمه مقطوع راسه؟ هيك نقول له. والله. هيك نقول له. هذا للقلي. هذا ولا القلي والشوي وكل شيء، ما نجيب غير منه، واصلا هو كان مثلج يعني. ايه. انتم كمان اكتبوا لنا بالتعليقات شو هو السمك المفضل عندكم، مشوي ولا مقلي؟ وهلا ام سامر بدها تذبحها للسمكه من على الاطراف. مو ذبح هيك، حز. أيوة. واحد مشان تفوت التتبيله. ايه، وحز ثاني. هي حزه. والطرف الثاني؟ والطرف الثاني نفس الشيء. ايه، شو عملت لك السمكة المسكينة يا بدي امي؟ اكلها. ام سامر ما عندها يما ارحميني. امي ما بدك تشيلي راس السمكة لا. بالشوي ابدا؟ فيه كومة لحمه، انا كنت شيله والله، بعدين ما عاد شلته. هيك اطيب ما هيك؟ بتعرف نساوي لهم شوربة سمك. اي والله. ايه والله لازم. جبتيها. ايه. كثير طيبة. لك انا سمعت شغله، قال اصحاب المطاعم اللي بيبيعوا سمك وهيك، قال كل شيء بيزيد عندهم من قبل بيوم سمك بيحطوه بيساووا شوربة. مزبوط هذا الحكي ولا لا؟ بده يجاوبك عليها صاحب مطعم سمك. يعني اذا بتعرفوا حدا من قرايبكم صاحب مطعم سمك او بيشتغل بالسمك يعني. لا مو معقول هيك بيعملوا. انا هيك سمعت والله، مشان هيك ما يعني كل ما فوت على مطعم سمك هيك بتردد حتى اطلب شوربة سمك. خالصين. هلا هيك خالصين مالصين. هلا على التتبيله. إيه ان شاء الله بتقبروا قلبي على هالصفه ما احلاها. شوفي عم غير شكل السمكات. ماشي. اي صار لي زمان ما اكلت سمك لانه ماشي. وجع بالي سمك. اوه يا عيني. بس امي بدك تسقسقيها يعني. يا عم سقسق. قربي قربي حط لك بالمعلقه هيك. يا سلام. سقسقت already، تسقسقت. يا سلام، هي من فوق ومن تحت كمان. اوه بقلبها كمان. طبعا. إيه لك ليش عملت لها هي خطوط؟ مشان تحط بقلبها هون. وهلا برجع بقلبها كمان. وهي كمان نفس الشيء، هيك حطيهم بقلبها، يعني قدر معلقتين كبار جواتها يا جماعة من التتبيله. انتوا وزعوا التتبيله بالتساوي على السمكات. ام سامر هي الاخيرة بدي اياكي تزبطي لي امورها. نغنغها يعني. نغنغيها، ليش؟ لانه هي الي. هلا انا بفتل الصينية وباخذها وما بتعرف. لا يا ام سامر، لا يا ام سامر، شو في تارات بيني وبينك حتى عم تعملي لا، ما في هالحركات؟ تارات بيني وبينك. ايوه. لا سمح الله. لا سمح الله يعني، كله كله حيتنغنغ، لا تخافي. حتى افتح لها تمه وحط لها معلقه بهارات جوات تمها. وهذا الناقص. فظعنا بالسمكه نحن، يعني بدكم تاكلوا اكله سمك غير شكل. إيوه. لا نحن مو انتو. إيه صح. انتوا عملتوها انتوا بهالطريقة. هلا بيقولوا هو بياكل وبيقول بدكم تاكلوا منيح هيك. يا عيني عليكي. لكن تتبيله ام سامر هي فيها كمون. فيها كمون. منيح ما فقست لها حبتين ماجي فوقهم. يلا ما حكيت شيء. ما بنحط ماجي. ايه. هلا شوف شو بدي اعمل بعلب السمكة. قبل ما تقولي شو بدنا نعمل، هدول شو هدول اللي عنا؟ عنا بصله مقطعه شرحات شرحات وليمونه مقطعه شرحات شرحات. اجباري هدول. ايه. هلا بنحط قطعه هون. يا سلام. وليمونه. حلو. يا سلام. وهون مشرحين شرحات للثوم. ايه. هون قطعه وهون قطعه. بالشق يعني. بالشق، ايوه. ايه. يا سلام عليكي. بدك تقلبيها كمان تحطي لها توم. بدي اقلبها. لكان ما بتزبط. ما بتزبط ابدا. لكان لين بدها تاخذ توم من كل الاطراف. هو روح قلوه الثوم، هو مستني اللحظة. قد ما فيكي تكترينا توم كتريها هيك عشان تاخذ طعم والله السمكة. مقطعه توم خير الله ليك قديش. مليان. اذا فيكي تحقنيها للسمكه توم ما لا مو لهالدرجة. مو لهالدرجة. حطي لك اثنين هيك جوات السمكة، شو رايك؟ حاجة ابو حميد. اسمعي مني، طبعا يا جماعة نحن هي التتبيله وهي الطريقة عاملينها كذا مرة بالبيت. ايه. يعني مشان الناس تعرف، يعني هي مضمونه 100% انه طيبة. هلا هو نحن ما حناكل الليمون والبصل صح؟ حنقيمهم. لا كله لا. بنشيله. ايه الليمون والبصل لا، بس التومات. بس تنكيه يعني. ايه نكهة. طب ماما هلا بدهم يسالوا بالتعليقات انه البصله، عفوا مو البصله، الليمونه حطيتيها بقشرها، بيمرمر السمك ولا لا؟ لا ما بيمرمر. ما بيمرمر، سمعتوا؟ لا، إيه. اذا بتستخدموا توم عفوا ليمون بلدي، القشرة تبعه ما بتمرمر لكم السمك. صح. هات هات من هون كم حص توم واشرح لي اياهم شرحه. تمرمر لكم؟ تمرمر لكم. هات طيب هات. لسه اذا بتحطوا توم بلدي. هذا شو؟ لك ايه هو مثلنا يعني، هيك قصدي عم اقول لهم للمتابعين انا. هات كمان. دغري بعصب ام سامة، شفتوها؟ لانه بلدي. ايه. هذا توم بلدي. توم بلدك هذا، روحي. بلدك انت. شو رايكم هيك، خلينا نحطهم كلهم. لا ماما لكن لا، هن بدي اعمل بيعطوا- طرطور، بدي اعمل طرطور. ده حريشه. إيه لك. يلا يلا. بس حاجة. وراسه صحيح هات لنحط له هون. ايه. يلا ها. يلا هات. هي دعمناك. هات هي دعمناك. ايه هات هي قطعتها لانه مشي الحال، وهي كمان هي. راسه. هي كمان هي قطعتها مشي. كيلو. هي. هات يلا ايه هي شو، هو يلا. روح قلبه التوم بعرف انا. هي فلتت من ايدي، خي حطيها بلا ما هلا نكب هيك يعني. فلتت من إيدي. طيب يلا. يلا يسلموا. وهي هدول كمان لك بس خلص هيك. حاجة. حل عنا يا زلمة. على الدنب حطي لك وحده. لا لا. سمكاتنا صاروا جاهزين، مو هيك امي؟ سمكاتنا صاروا على الفرن. امورك سمام سمام؟ سمام. تمام. بتحطوه على اقوى حرارة. هلا نحن عندنا الفرن اقوى حرارة 250. ايه. مشغلينه من نص ساعة لحتى يحمى على الاخر، بعدين بنفوت سمكات يعني. وبنحطهم بقى. وبنحطهم بقى. قديش بدهم وقت امي؟ ما بياكلوا نص ساعة يمكن. نص ساعة، ساعة هيك شيء. ليتأمر الوش. يتأمر هيك وشه يتحمص، وهي سمك دغري بس ياخذ دغري بيستوي. ايه هلا شوف هالمنظر ما احلاه. والله شيء على عيني. ام سامر، السمكات عم ينشووا على مهلهم بالفرن. ايه. بالاثناء نحن شو بدنا نعمل؟ بدنا نعمل طرطور. طرطور، يلي ما بيعرف طرطور يا جماعة هو صوص بيتاكل مع السمك. طبعا انا بقصد الناس اللي من غير دول، اللي يمكن عندكم بيكون له اسم تاني، بس نحن بنسميه طرطور. نحن عندنا اسمه طرطور صح. هلا هو بيصير بالزبديه، تحطيه بالزبديه وتخفقيه بالشوكة، بس انا حاعمله بهي مشان يطلع هيك كتير زابط. بمحضره. بالمحضره. هلا هون عندي ليمونتين معصورين، هون عندي كاسة طحينه. يا سلام. طحينه السمسم. طحينه السمسم هي اللي سويتها انا. هي اللي عملتيها انت؟ ايه. اه يا سلام يا جماعة، ام سامر عملت طحينه على القناة. ايه عملت طحينه. اللي ما عنده خبر عملت طحينه. ايه. ونزلنا الفيديو على فيسبوك وانستغرام، تابعونا هنيك بتلاقوا الوصفة، بتلاقوا كيف ام سامر عملت الطحينه، وان شاء الله حنزلكم اياها على يوتيوب. هي رشه ملح. يلا. 5 حصوص. ايوه تمام. ايه يعني هي عبارة عن طحينه وتوم وليمون وملح. وملح. بس. بس. واخر شيء حطيه. آخر شيء. لا، اخر شيء. يلا وبنضربهم. شوفوا شلون يا جماعة القوام طلع سميك شوي، امي حتضيف عليهم شوية مي. شوية مي ايه. شوفوا يا جماعة شلون صار القوام. يلا دوق ملح وحمضه ابو حميد. انا بدي دوق. يا سلام، هاتي لنشوف. ممتاز. ما بده لا ملح ولا حمض ابدا، هذا هو. هلا هيك الطرطور صار جاهز معنا. وهلا بنزل عليهم كم عرق بقدونس مفروم ناعم ناعم. يا سلام، هو هذه بطيبه طبعا اجباري، بدون بقدونس ما بتزبط ابدا هي. هلا هيك صار شكله شكل طرطور. طبعا بلا لسه بقدونس ما بصير. اجباري. لسه امي بدك تحطيه بالبراد شوي لحتى ايه هيك بيمسك. ايه. بيسمك شوي، بيسمك شوي، وهو كمان طيب بارد مع السمك. يلا هدول على البراد، بس بدي اعمل انا صوص ثاني. أيوة. صوص ثاني؟ هي مفاجأة ما بنعرفها نحن. ورجينا اياها شلون. هلا بورجيك. يلا انا رايح، bye bye. حطهم بالبراد. بالبراد ها. هلا هون عندي ليمونه عاصرتها، نص مع شوية ملح وشوية ثوم. ايوه ايوه، قدر شي 5 حصوص يعني. وليه هي الصوص هذا ابو الراد كله حياكل. انت عرفتي هذا الصوص تبع شو؟ هذا الصوص تبع الزهرة، مو هيك؟ لا هذاك فيه كمون. ايه صح، بدون كمون يعني. هذا ما فيه كمون. ومعلقة زيت وحدة، زيت زيتون. يا عيني عليك يا ام سامر. ومشان الجمالية هيك وتتجمل شوي، شوية بقدونس من عندي. ايوه يا سلام. وهيك هذا صوص ثاني. هذا صوص ثاني. طبعا يا جماعة هذا الصوص خصوصي للناس اللي بتحب الحمض والثوم وهالقصص. السمك. يعني انا يعني هي. وهلا بعد ما طلعوا السمكات من الفرن، وشوفوا لي على هالشويه والتحميصه ما احلاها، بياخذوا العقل، ما هيك؟ اي والله بيشهوا. قعدوا تقريبا نص ساعة، 40 دقيقة هيك شيء. كل واحد حسب فرنه. ايوه صح. امي بدنا ناكل. يلا على السريع. دوقينا، شوفوا هالمنظر ما احلاه، ورجيهم ورجيهم. بياخذ العقل. بجنن. وهي لاحلى سمكة لابو حميد. يا سلام عليكي. هلا هدول نحن بنطلعهم ونخليهم؟ لا شيلهم. شيلهم ما؟ هدول بس مشان يعطوا نكهة. للسمكه، كانه السمكة فارطه فارطه. مستوية ما شاء الله. هيك حسيتها انا. رايحة نيفه. خلينا نقرب لهم هيك نورجيهم اياها من هون. فرجيهم. قربي، شوفوا شوفوا السمكة، شوفوا شوفوا التتبيله لوين فايته. شوفوا، شوفوا. هلا نحن اثنين فرطنا سمكة وبدنا ندوقها قدامكم مشان نلحق البقيانين قبل ما يبردوا. قبل ما يبردوا. الطرطور الطيب اللي بياخذ العقل. تنزلي عليها بالطرطور. وانت؟ وانا كمان ها. وهي شوية طرطور هيك. يا سلام، بسم الله. يا سلام ويا سلام. يا ويل ويلي على هالاكله من زمان يا ام سامر، من زمان. يا سلام، تاخذ العقل. حامل لك لقمة على كيفي. هون في تومايه ها؟ ليك هي انت بتحبها. يلا حطي لنا تومايه ما عليه. وتفضل يا ابو حميد. هاتي، بسم الله. واعمل لها لقمة لزنزونه. صغرونه، ما تقولي انا ما بكبرها، لا تقولي ما دعمتك. اي خلص. تفضل. وهي لزنزون شلون؟ كثير طيبة بتجنن. التتبيله فايته لجوا. اي واضحة. واضحة. شو اكثر نوع بهارات مبين؟ الكزبره. الكزبره، طعم الكزبره كثير واضحة، والكمون مو ظاهر كثير. ايه ما كترنا شوي. ايه. رشه. هلا انا بدي ادوق لقمة بس بشو مع الصوص الجديد اللي عملته امي. ايه. شوفوا هون في وأنا شوية هيك كمان. حسك، ديروا بالكم، ثوم وليمون وبقدونس. ايه وملح. بسم الله. شو ها؟ بس هذا الصوص اطيب بكثير. بجنن. صوص الحمض والثوم اطيب من الطراطور بألف مرة. هذا الصوص ضروري تجربوه يا جماعة. ايه ضروري ضروري مع السمك. عن جد هي اطيب. اطيب بكثير. يلا ابو الرود بدي اكل انا. ايوه والله. يلا. مشان زنزون ما بيصير. يعني مشان تلحق. طيبة السمكة باردة. ايه السمكة اذا بردت مو طيبة. فعلا. فاذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لنا like، اشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، واكتبوا لنا تعليق حلو لام سامر، والله اكله سمك غير شكل. أيوة. تستاهل يعني. والله طيبة كثير. تستاهل. كثير. هلا السؤال هون بقى، هي السمكة اللي اكلناها مين بده ياكلها؟ انت. انت. انا؟ ايه انت. ايه. وهدول الجداد مين بده ياكلهم؟ هدول انا. هي وحدة لزنزون. حموده. ايوه. هي وحده لزنزون. ايه. وحده الي ووحده لايدونه. انا بدي اكل هي المأكول انت منها. بدك تاكل هي. هي اكلتوا انتوا ثلاثة منها؟ من طعميك من تبعنا لقمة. دخلني انا. تعال هون بدي سخن سمكتي خاطركم انا. شو تسخن ما تسخن، بدي اروح اكل انا، ما عاد فيني. لحقي سمكتك. خاطركم يلا. روحي روحي.